السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا لاباس، كاع بصحة جيده. فيديو خفيف ظريف كما عودتكم، فيديو شباب بزاف، تحضيرات يعني الدخول المدرسي وثاني الاجواء كيفاش فات اليوم المدرسي الاول لوليداتي. مرحبا بكم كاملين كاملين اللي دخلوا جدد في الفيديو السابق، ثاني مرحبا بكم. les commentaires ثاني تاعكم شابين بزاف بزاف، ربي يحفظكم. كل اللي دعاو لي لوليداتي بالنجاح، ربي ينجح لكم ثاني نتوما وليداتكم. البنات اللي دخلوا القناة مرحبا بكم كامل، j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد و commentaire شباب كيما نتوما. ويلا نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وكما قلت لكم هذا في الليل كنت دوشت للبنات نهار قبل، يعني كنت دوشت ليهم، وراكو عارفين دائما لهاد المشيط، كنت كوافيت ليهم شعورتهم، ودرت لهم القردون. والقردون شكون اللي عاد مازال عنده هذيك العادة تاع القردون؟ يعني غير باش يقعد ليهم مسرح وكل شيء. وعشيتهم ورقدوا. الغدوه من داك وجدت لهم فطور الصباح، نوضتهم كانوا يلبسوا ويغسلوا، وانا درت لهم، يعني انا عندي شوية ولادي ما يفطروش كاع بالقهوة حليب، هما كاين زوج يفطروا بلاتاي، وبنتي الكبيرة تفطر بالقهوة حليب. درت لهم fromage و gâteau وحبيبات تمر، عطيتهم لهم في الاخير، يعني كي جاو خارجين عطيتهم كاع حبه حبه تمر، يعني الحلاوه. ربي يحلي اياماتكم ويحلي ايامات وليداتكم وينجحهم ان شاء الله. انا فطوري غير قهوة كحلة، هذه هي، نشرب غير كاس صغير قهوة كحلة مع شوية خبز هكا فرماج ولا اي حاجه، مرات بيض، مرات كل مرة واش ندير. وهذه هي. من بعد ما لبسوا وكانوا رايحين l'école تاعهم، ولدي الكبير هذه هي اللبسه، la tenue الزوجة تاعها ما كنتش وريتها لكم في المشتريات، هذه هي، هذا هو la tenue تاعه الزوجه، كان لبسها هي الاولى. وبناتي قلت لكم الا جات الحمان ولا لبسهم غير هاد les tenues، الا جا البرد نلبسهم السروال جين والتريكو هذاك اللي كنت شريته ليهم. يعني جا النهار شباب بزاف، السميشه والحمان وكل شيء، لبستهم غير هاد les tenues وهكا، يعني كوافيت ليهم بهاد الطريقه، يعني كنت غير نعجل وخلاص على خاطش كان الوقت. وهذه هي. المهم سقتهم راحوا لقرايتهم، انا خملت هذيك الدار وراكم عارفين، درت غير الفطور، درت غير العدس وصاير ديت ليهم بالشتوى. شت الدخول المدرسي تبداو هذاك الاسبوع يفوت كيما la cantine، يعني دائما نديروا لهم كيما المطعم تاع المدارس، هذاك الاكل الاسبوعي، مرة عدس مرة لوبيا مرة، كل مرة وكيفاش. هذه هي. المهم هنايا العشية من داك درت لهم الفال، انا دائما كنت ندير لهم غير هذاك الخفاف ولا السفنج، دائما كل عام كنت ندير لهم السفنج. هاد المرة قلت لهم نبدل لكم، درت لهم المحاجب معاهم، يبغوا المحاجب وكل شيء. درت لهم المحاجب. انا بغيت نوريكم هنا غير طريقتي في طي المحاجب، والا بغيتوا الوصفة كاملة نعاود لكم الوصفة تاع المحاجب، خبروني في les commentaires. وصفه رائعة ويجوا شباب بزاف بزاف، يعني يجوا خفاف وروعه. المهم هنايا فتحت العجينة نتاعي، هنايا العجينة درتها بالسميد وفارينه، خلطت. نفتح العجينة على شكل مستطيل، يعني نرققها حتى تولي ولي سطح العمل اللي يبان معاكم بهذه الطريقه كما كتشوفوا. نسرحها مليح مليح، يعني غير هكا غير بالايد ونجبد، ما نجبد ما والو، يعني غير نسرح بالايد وحتى تتحلي، يعني كاع دير لكم واحد تقطع لكم ولا ما تهمش، على خاطر غادي نطووها. المهم هنايا هذه هي طريقتي، ندير زوج en face بعضهم كيما هكا بهذه الطريقة. هنا كانت غير بنتي تصور لي وكانت شوية ترجف، يعني ايدها ما كانتش قابضتها مليح. شوفوا المهم سرحت العجينة مليح كما كنتو تشوفوا، درت ليها هذه الطريقة، عاودت سرحتها شوية. نرققها وندير la sauce تاعي. la sauce تاني بهاد الطريقة تخرج شابه بزاف بزاف. انا ما يبغوليش هذيك البصله والطماطم باينة في la sauce، يبغوها غير هكا ماهيش باينة، يعني مطحونه وكل شيء. المهم كما قلت لكم الا بغيتوا الطريقة بالتفصيل خبروني نديرها لكم، وتجي بنينه بزاف بزاف. المهم طريقه الطهي راكم شفتوها باينة، نطوي الجهتين en face بعضهم تاني هما، ونديرهم يطيبوا بهذه الطريقة. وهذا هما المحاجب تاوعي، يعني يخرجوا روعه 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 في البنه وفي الخفية نتاعهم، يعني يتكلوا في غمضه عين كاع ما تحسوش بهم. هذا هما. المهم كما قلت لكم الا بغيتوا الوصفة كاملة نعاودهم لكم في فيديو وحدهم، يعني باش ما تخلطوش كما هكا وكل شيء. هذه هي. شوفوا من بعد هنايا من بعد ما عشويت ليهم، درت لهم لاتاي وعشوينه وكل شيء. كانوا جاو من العشية من l'école، كانوا جابوا لي la liste تاع l'école، surtout تاع الصغار البنات تاع الابتدائي. جابوا لي la liste. المهم الكايات غير اللي كانوا عندي كنت استعملتهم ليهم. هادو هما غلفتهم ليهم، كتبت لهم الاسم واللقب ودرت لهم كل cahier ونتاع واش هكا، كتبت لهم كل شيء وديكوريت لهم شوية. وهادوك تاع بنتي الكبيرة وهادو تاع بنتي الصغيرة. ثاني هي كان خاصها غلاف برك، كنت يعني الحوايج اللي كانوا خاصيني كتبتهم في ورقة وعطيتهم للوالد نتاعهم، مشى يجيب لهم الادوات اللي خاصهم. وهذه هي. كملت لهم كما قلت لكم، كتبت لهم كل شيء. وثاني هنايا شوفوا الادوات المدرسية، شوفوا المنجره هذه، يعني العاب اكثر منها نستعملوها، يلعبوا بها اكثر ما يستعملوها. كما قلت لكم بنتي تاع السن الزوجة كنت شريت ليها هاد العلبة باش ندير ليها هاد الادوات فيها، على خاطر ما يدخلوش في ال trousse. درت ليها العجين، الالوان، هذيك القريصات، خشيبات، ومهم كل شيء، هذيك ممحاس، اللاصق هذاك. المهم اي حاجة اللي تشدهم المعلمة عندها في الخزانة نتاعهم، درتهم ليها في العلبة هذه. وفي ال trousse درت ليها برك هكا اقلام وصاي اللي يتحقوهم دائما، قلم الرصاص وهذا تاع اللوحة نتاع هذا مكان. هاد les trousses البنات وانا خيطتهم ليهم، ما شريت ليهمش les trousses، خيطتهم ليهم. وهذه هي الاجواء تاع الدخول المدرسي تاع النهار الاول. ان شاء الله تكون عجبتكم وعجبكم الفيديو تاع اليوم. هذه هي العلبة تاعها هنايا، بلعتها لها، شريتها لها شوية كبيرة باش ترفد ليها. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، والى اللقاء.